اهلا بالشباب، كيفكم؟ تمام؟ شو عم تعملوا؟ هلا projet lucratif تنطلع مصاري للكومبوست. انتم بالكشافه؟ اي كشافه؟ JSS. شو هاي JSS؟ كشافه لبنان. كشافه لبنان. والله مين دخلك اسس الكشافه بال JSS او شيء هيك؟ بادن باول. بادن باول، ايه عفيك مزبوط. من كم سنة هيدي؟ هو مش 3 4 سنين. ايه عفيك، برافو. دخلك في خوري هيك بيحكوا عنه بالكشافه، شو اسمه دخلك بتعرف؟ برشلهوب. برشلهوب، ايه شو هيدا دخلك هو اجى من فرنسا على لبنان تيأسس سكوت. برافو. طيب شباب، يلا يلا يعطيكم العافية، bye bye. مرتي جاي الدفع.